اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم الناس الكل، نورتوني. ربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يسعدكم، وربي ان شاء الله يعطيكم ما تتمناه، وربي ان شاء الله يبارك لكم في هالنهار المبروك. ثاني ايام رجب. وليدي هذايا توا دخلت نقرا، بعث لي commentaire، وانا اول مرة في حياتي نطلع هكا يا وليد. قال لي: يا تتا، بالله ادعي لي بالزوجه الصالحه. انا نحبكم الكل تدعوا له، ربي ان شاء الله يرزقه الزوجة الصالحه، وربي ان شاء الله يرزقه بنت الحلال، وربي ان شاء الله يسهل له في ما هو صعيب، وربي ان شاء الله يعطيه ما يتمنى. بالله نحبكم الكل تدعوا له، ربي ان شاء الله يرزقه بالزوج الصالح، هو والشباب الكل، وليداتنا ووليداتكم وليدات امه محمد الكل، وربي ان شاء الله يصلح حاله وحال الشباب الكل. شوفوا اليوم جاري جاب لي، شوفوا محلاها هذه تويكا في المحبس هذا، وبعد باش نحولها في الجردة هذيك تكبر أكي تتحل. اليوم تحلوا ورقتي، تكبر على محلاها على محلاها على محلاها، وهكا وتولي ورقتي. استنى، شوفوا فيها ورد لونه موف، اوكي، ورد لونه موف على محلاه. العشية يولي فيها ورد مسمح. انا دنيتي دخلت بعضها، دهانة ومرمة، وامنيتي وقتاش نرى الفيراندا كملت وفات وتصلحت وتريقلت. اش فرحانة بيها هالشجرة. مش نمشي للمشتل، كان نلقى منها توا نزيد ناخذ منها كعبة الخضار في الصيف على الفيراندا. المنظر نتاعو سمح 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 على الاخر، على محلي. اوه الدنيا غادي سطولة الدهن، غادي المرمى. باش نوريكم، مش شوفوا الحالة اللي أنا فيها. شوفوا غادي ويني، استنى، هاي سيدي يجي نوريكم. ها شوفوا هاكا سلعة الدهان، ها هو سلعة الدهان، هاكا كل شيء مرمي. تو خرج الدهان، وهيك سلعة السطا. شوفوا الجردة هي اللي لاباس، الحمد لله يا ربي بقى عليها الستر. مازال هيك الكل ماشي تدهن، هيك الكل هيك الكل هيك الكل هيك الكل هيك الكل هيك الكل هيك الكل. شوف هيك الكل، الدنيا الكل، اقسم بالله يا انا في حالة لا تتوقعوها. شوفوا هي محلاها، شوفوا كيه. وتوا نخليكم، انا ماشي نهز توتو ونمشي نحوس شوية على خاطر توتو قلق وفد من المرمى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.